بعد ما قلنا باللي أنها مجرد إشاعات، لكن طلعت حقيقة بعد معاناتها مع المرض الخبيث. الفنانة الكبيرة جدا خديجة أسد في ذمة الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. الفنانة اللي كانت طلباتنا هي والزوج ديالها بأحسن سلسلة كوميدية في تاريخ المملكة المغربية. خديجة أسد والزوج ديالها كانوا كيمثلوا أفلام زوينين، أفلام تفرجوا فيهم مع العائلات ديالنا بدون حشمة، بدون استحياء، بكل حب وفرح. كنا كنتسناوهم في رمضان. الفنانة اللي بعد ما مات الزوج ديالها اللي تا هو إنسان جميل، إنسان اللي بدع في صناعة الفن المغربي، الآن تا هي كتوفى، وإنا لله وإنا إليه راجعون.